ورحمة الله تعالى وبركاته. زائد طلاب الثالثة متوسط. كما وعدتكم اليوم جبت لكم تلخيص الدروس، ريفيزيون للامتحان. بعد هذا الريفيزيون راح نبدا نحط لكم نصوص مقترحة امتحانات. نبدا على بركة الله. عندنا اول درس هو الباست كونتينيوس، من اسهل لي طون كنت واجهكم، يعني ما فيهش هو طون كومبوزي، ولكن مادام ما فيهش بارتيسيباسيون وهذيك لا ليست راكم مهنيين. نبدا على بركة الله. عندنا الباست كونتينيوس هو لونغ اكشن ان ذا باست. شو معناتها لونغ اكشن؟ فعل طويل المدى استغرقت فيه وقت. مثلا قريت كتاب البارح، تفرجت تلفزيون البارح، هادو لي زاكسيون يكونوا طوال، درستو، فهمتوني؟ لذلك عندنا نربطوهم بوايل وين. تلقاو وايل وين معناتها راح ندير باست كونتينيوس. كاينه يا تكون وحده فريده يا تكون تو اكشنز، كنت انا ندير في حاجه وواحد كان مقابلني يدير في حاجه اخرى. تو اكشنز in the same time، في نفس الوقت. عندنا when I was reading a story my sister was watching her favorite show. When I was reading a story my sister was watching her favorite show. هنا واش عندنا؟ to be في الباست، نكونجيغي to be في الباست، والفيرب تاعي استهم، يعني الفيرب لا to، وحاطط له ing، يعني من اسهل لي طون كيما قلت لكم. عندنا سؤال مثال اخر. My father was washing his car عفوا while my mother was preparing lunch. My father was washing his car while my mother was preparing lunch. عندي was plus verb plus ing، عندي مربوطين بواي لأنها two actions the same time. أبي كان يغسل سيارته، أمي كانت تحضر العشاء. was preparing، دي was plus verb plus ing. when the children were playing، the children هنايا جمع، راح نحط were ما نحطش was. playing the parents were talking، الآباء كانوا يتحدثون. هنايا الآباء جمع. اوكي، لذلك القاعدة تاعنا واش تقول؟ من اسهل القواعد، تبعوني فقط. واش عندنا؟ to be في الباس مع شي وهي وإت نحطو was، مع اليو والذي والوي نحط where، والفيرب تاعو نزيدو ing. معناتها انا كي تعطيني verb between brackets على بالي به بلي راح نحط قبلو واش يا was يا where، والفيرب اللي تعطيه نحيلو تو هذيك اللي عطاتهولكم لكم ونزيدلو ing. عندي I والشي والهي والإت عندي was، واليو والذي والوي عندي where plus verb plus ing. دركا نفي. عندي الجمل شوفوا معايا. She wasn't reading a book. You were not listening to the teacher. عندي negative form فنستعمل. عندي يا wasn't، عندي wasn't اللي هي was not plus verb plus ing، وعندي were not plus verb plus ing. فقط للتوضيح عندي انا الجمله تاعي تحط لي مثلا تبدا بالوين، اوكي، وتحط لي subject وتحط لي not وتحط لي الفيرب، ونفهم بلي هذا الفيرب لو طراه في الباست كونتينيوس. لازمني الفيرب تاعي هذا نكونجيغي السا في الباست كونتينيوس. كيفاه ندير؟ نجيب الواز مثلا الا كان السوجي هنايا شي وهي وات وين عفوا، ندير wasn't والفيرب تاعي نزيد له ing. تفاهمنا؟ عادي جدا. ولا كان عطاتك الجمله مكونجيغي عادي وانت تزيد لها نوت فقط وتولي في النيجاتيف. لكن اذا عطاتها لك اصلا مش مكونجيغا في الباست كونتينيوس وفهمت بلي انت لازم تحط الباست كونتينيوس، لازمني سا نكونجيغيها نحط was والفيرب والاي ان جي. شتي هو الواز تاعي والوير تاعي نجيب لهم were not، اوكي، تولي weren't wasn't مع اليو والذي والوي، wasn't مع الشي والهي والإيت والاي. اوكي، درك كيفاه ندير question اللي هي auxiliary question، سؤال اللي هو يعتبر سؤال بهل. عندي was plus subject plus verb plus ing، اوكي، where plus subject plus verb plus ing، يعني ما ندير والو، يعني انا راح نبدا الجمله تاعي بالواز والوير والريست تاع السنتنس، وندير مثلا was she reading a book. هي كانت she was reading a book، ندير انا الواز نجيبها قبل السبجكت تولي was she reading a book. قلت لكم من اسهل لي طون. اوكي، عندنا الدرس الموالي relative pronouns هو which اللي يساعدونا على حذف التكرار. relative pronouns اللي يساعدونا على حذف التكرار. عفوا، واش عندي؟ مثلا عندي جمله فيها كلمه معاده مثل هذه I read about the scientist. عفوا والله عاودتو ما انا زوج خطرات نتمهبل هذه تحذف. I read about the scientist discovered the light. أنا وش عندي scientist. أنا كنت نحط الهو يعود عندي الإنسان اللي معاود. الكلمة هذه اللي معاودة تكون إنسان، أوكي، اسم إنسان ولا ترجع على إنسان. درك أنايا عندي the scientist الثانية هي اللي تروح دايما، هذه هي اللي تحذف ونحط في بلاصتها هو،
اوكي. كيف تولي الجمله تاعي؟ I read about the scientist who discovered the light. دونك انا واش حذفت الثانيه، خليت الاولى عادي، حذفت الثانيه وحطيت في بلاصتها هو، لانه المعاد هنا انسان. scientist هو العالم. Pasteur discovered the penicillin. Penicillin is a useful vaccine. باستور اكتشف البنسلين. البنسلين هي فاكسان مهمه. دوك واش عندي انايا؟ عندي بنسلين. الاولى دائما قلنا تقعد كيما راهي، الثانيه اللي تحذف، ولكن قبل الحذف يجب معرفه نوع الكلمه. الكلمه هنا واش عندي؟ شيء. البنسلين هي شيء، ماهيش راجعه على انسان. دونك واش نكتب الجمله كالتالي: Pasteur discovered the penicillin, which is a useful vaccine. Pasteur discovered the penicillin, which is a useful vaccine. هذه هي اللي راحت حطيت في بلاصتها which، لأنه الفعل المعاد هنا. عندي حالة خلاف، كيعود المعاد بعيد على بعضها، سواء كان شيء هو الكلمة المعادة شيء أو إنسان. Louis Pasteur is a famous inventor. He invented penicillin. عندي الهي هنا وعندي باستور هنا. واش تولي الجمله تاعي؟ لويس باستور who is a famous inventor invented penicillin. نكتبها على هنا. دونك لازم لي الهو تاعي تتبع المعاد الاول والثاني يحذف من الجمله، وندير فاصله نقول لويس باستور a famous inventor invented penicillin. اذا القاعده تاعنا واش تقول؟ subject plus verb plus object. و subject plus verb plus object عندنا كلمه فيه معاده. كي تعود الكلمه هذه ورا اختها جايه سهل جدا. نروح نحوس فقط على النوعيه تاعها. واش ندير؟ نحذف الثانيه ونحط في بلاصتها which. وانا درت هنا نورمال ما نديرش هكا. هذه الاوبجيكت تقعد كيما راهي والسبجكت، وهذه اللي تحذف نحط هي which. ياهو animals و things، الحيوان والشيء ندير which، والهو ندير person. في البيرسون ندير هو. الحاله الثانيه عندي subject plus verb plus object و subject plus verb object، ولكن subject اللي معاود في الجمله تاعي. اذا واش ندير؟ انا ندير السابجكت نحط الويتش ولا هو على حساب الكلمه هذه المعاده، نحذف الثانيه ونحط الجمله الثانيه عادي. نكتب سابجكت بلس هو لا ويتش بلس فيرب بلس اوبجكت فاصله والفيرب والاوبجكت كيما درنا قبيله. اوكي هذه خلصناها. الان عندنا النطق الاف والفي من اسهل النطق. يعني نتوما عندكم حاله فريده اللي تطيح لكم حاله خاصه هي الاوف. الاوف هذه اللي عندها اف فريده تنطق في ولا تنطق اف، تنطق في ولا تنطق اف. عندنا وقتها تاني ننطقوا الاف. عندنا الكلمات اللي هنا مثلا كيما enough. what is this by the writing؟ enough جي اش تحطوها في الاف. وعندنا كلمه اوف اللي دبل اف تتنطق اف. دونك الكلمه اللي عندها او اف 1 اف اتس اوف، والدبل اف اس اوف. هذه معناتها اوف عكسها اون يعني يشعل ويطفي. هذه اوف مثلا نقولوا the book of science، كتاب العلوم. اوكي that's it. درس موالي هو كان وماي formal و informal request هو طلب. من اسهل الدروس ايضا، يعني اليونيتي هذه سهله جدا، اللي ما يخدمش فيها يعني راه ضيع نص عمره. اليونيتي اللي جايه اصعب بكثير. واش عندي كان نستعملها informal، نستعملها مع الهوم والفريندز. يعني كي راح نطلب شيء من شخص ما واش نستعمل الكان. وكي نعود راح نطلب من شخص بعيد عليا، شيخ ولا elders كيما نقولوا الكبار، ولا people I don't know، الناس اللي ما نعرفهمش، نستعمل may. درك كيف نقول can you help me to do my homework. الان هنايا الكان بديت بها. واش ندير؟ كان بلس subject بلس stem اللي هو الفيرب لا تو. ستام هو الفيرب لا تو بلس اوبجكت. عادي جدا. نبدا بالكان تاعي ونحط الجمله تاعي عادي ورا بعضها سوجي فيرب كومبليمون. اوكي. الماي ايضا may I have your phone please. هنا تاني request ولا permission. عفوا نظاراتي سيسقطون. هكذا ندير may I have your phone please. may plus subject plus stem plus object. عادي نبدا بالماي ومن بعد ندير سوجي وخلاص. هذا الفورمال وانفورمال ريكوست. الان مع الدرس الموالي وهي كيف نكتب عن ساينتست اللي هو عالم او مكتشف. او الان عندنا بعض المعلومات فقط. انا دوكا كي ندير لكم لي زيكزامان راح نحلو مع بعضنا. لذلك حنعطيكم برك نبداو بالنيم. نكتب الاسم ديت اوف بيرث. هنا كنت فوتوا تكتبوا الاسم، ما ديروش الهي. هذه نكتب الاسم مثلا لويس باستور واز بورن باش ما نعاودوش الهي. اغلب التلاميذ عندي يديروا نفس الخطا اللي يحطوا الاسم المخترع ويزيدوا يكتبوا الهي ورا. مثلا لويس باستور هي واز بورن، خطا كبير. نكتب اسم المخترع ونكتب واز بورن طال. اوكي.
place of birth in، نكتب he was born in ونكتب لا دات، ونكتب place of birth وراها بعد نكتب in ونكتب بلاصة. عفوا job or occupation he was ونكتب ما هو عمله. invention و discoveries واش اخترع نقولوا he invented ولا he discovered على حساب واش اخترعها. والdate of death نقول he died in ونذكر متى توفي فقط لا أكثر ولا أقل. هذا كان ملخص دروسكم، ماشي حاجه صعيبه بزاف يعني كما قلت لكم اللي يركز مليح يجيب نقطه مليحه. نوعدكم في هذه السمانه راح نكمل لكم الامتحانات. شكرا على المتابعه، الى اللقاء.